المسكينة خسروها في فايت 1.1 مليار. خاوتنا اللي راكم رايحين تشرو appartement، غير اسمع هذايا الفيديو. خاوتنا هذو كنت ندور scroller في التيك توك، خرج لي واحد الجماعة مسميين روحهم شركة عقاريه، جايبين projet sur plan، يقول لك فيه عقد ملكية ودفتر عقاري. تهدر كيفاه sur plan بعقد ملكية ودفتر عقاري؟ انا دركا مازال ما فهمتهاش يا خاوتنا. وين تصيب واحد يقول لك projet sur plan في عقد ملكية ودفتر عقاري، غير خليك منه، parce que ما كاش من هذه، ما تكزيستيش. ما كاش projet، مازالوا في الارض، مازالك في الحفير. انا شفتهم مازالوا في الحفير، يقول لك في عقد ملكية ودفتر عقاري. خاوتنا بركة ما تغابوا وتلعبوا بالعقول الناس وتشوفوا الناس ما تعرفش باش تدوا لهم دراهم. هيك صارت لي مع واحد la cliente، شرات appartement على واحد شبه المرقي عقاري، باع لها appartement في الشيوع في فوردو. جات مسكينه تبيع، ما قدرتش تبيع. قلت لها انا ما نقدرش نبيع لك هذا l'appartement parce que ما عندكش appartement في les papiers. صح راكي ساكنة في appartement، فيزيائيا موجود كاين appartement، بصح ما عندكش les papiers تاعو. هذاك promoteur باع لها عقد في الشيوع، ما كاينش appartement عقد في الشيوع. كيفاش باع لهذا المرقي العقاري؟ باني بلا permis de construction، باني بلا رخصه بناء، موش قاسم les appartements، ما عندوش les ODD تاع les appartements، ما عنده la conformité ما والو. يعني ما كاش conformité، ما كاش، مستحيل يجيب la conformité وما عندوش رخصه البناء. على كل حال مسكينه شرت l'appartement، حشاوها لها وراهي مازال حاصله درك. مالا خاوتنا، كي تكون راح تشري على مرقي عقاري، vérifie les papiers، اعرف كيفاش تشري. ندير لكم سلسلة كيفاش تشري على مرقي عقاري، quel que soit كان مفيني ولا كان يبني sur plan. حال عسوا رواحكم خاوتنا قبل ما تشري على المرقي عقاري، دراهم راك شاقي عليهم، ماشي يجوا يدوهم لك بالسهل. والله غير vraiment شغل غاضتني، داو لها 1.1 مليار parce que شرات على شبه مرقي عقاري. وعيطت له في التليفون، قلت له سقسي على les informations، قال لها كاينه كاينه، اني كاتب لك عند ال notaire وكلش، عندك ال permis. هو ما عنده ما permis ما والو. مالا خاوتنا والله غير عسوا رواحكم قبل ما تشري على اي مرقي عقاري، quel que soit كان فين ال projet تاعو ولا مازالو sur plan، عس روحك و vérifie les papiers تاعك. واللي فيكم صرالو cas كيما هذا يكتب لنا في les commentaires. مالا درك ندير، وهذا النهار راح ندير لكم سلسلة على هذا ال sujet، parce que هضرنا عليه بزاف les lives وقال لنا ديروا لنا عليهم فيديو. même خاوتنا عسوا رواحكم، واللي عنده عقار للبيع يكونوا كواغطو صافيين، مرحبا بك دائما عندنا، نقدموا لك افضل خدمة بيع عقارات في الجزائر.